بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله الحمد আরো জোরে তিনটে সাউন্ড হয় না الحمد لله غار رب العالمين الحمد لله رب العالمين داني دوني دن كدا ولدا ابتدا من الهدى ابتدا ولدا الحمد لا স্পষ্ট উচ্চারণ করেন الحمد الحمد لله غار رب الحمد لله رب العالمين